انا اللي حاضره تما، انا عرفتهم، انا اللي كنعرفهم، مولاي احمد يحيى، هما ما عرفونيش، انا كنعرفهم، ولكن كل واحد يخلص الله. سيدنا عطانا الدعم الفنانة ديال الثقافه، وهاد الناس راه ضيعونا فيها، ولا حول ولا قوة الا بالله. هاني دابا بقيت بلا رجلين، وبقيت اليوم بقيت بلا عشاء. خصني نمشي ثاني نطلب عند الناس، تنتسلف ونحضر الناس باش يعطوني الدل. الموت حسن من هذه الحياة هذه، والله العظيم. عندي انا وحق الله العظيم الا حسن يموت بنادم يتهنى يمشي للروضه ولا الحياة هذه. الحياة كشيفه طول وعرض، عايشين بالدل، ما عندناش قيمه، ما عندناش الحق. ملي داروا لنا هذا المنظر هذا، شوف بحال ديك ولا انسان معذر وما عندوش. وريت الاجيال واحد العادات، ربيتو وريتو كيفاش يخدم، وسولوهم هما يسولوهم، والشهادة راه كاينه كيسمعوها هما. وهذا الشيء اللي غادي نقول. السلام عليكم. ورسالتك لهاد المسؤولين شنو تقول لهم؟ ها؟ رسالتك للمسؤولين. لا، رسالتنا للمسؤولين الله يهديهم، الله يهديهم يعرفوا شنو هذا الشيء هذا، ولا يجوا هما يشوفونا ويشوفوا حالتنا ويشوفوا هذا المشكل اللي عندنا، واشنو بالمعقول هذا الشيء صحيح او كذوب. تشوفوا راسكم ياك ما كنكذبوا. كتشوفوا راسكم مظلومين، كتشوفوا راسكم مظلومين على هادشي اللي مظلومين شحال من عام هذا، شحال من سنة هذه، ماشي غير الله بدينا في الظلم. حنا راه مقنفين شحال من سنة هذه، شحال ديال الفلوس داعوا لي انايا. مشيت لفرنسا، الحقوق المؤلفين في فرنسا قالوا لي انت تغنيتي. جيت سولت في بلادي ما لقيت حتى الريال، ما كاين والو. تيجيبوا لي 16000 ريال، 20000 ريال و400 ريال، بحال شريت الدواء في ال pharmacien، زعما راه فلوسك هادو راه قاضيين الغرض. داكشي الله يعفو على كل واحد وصافي، اللي والي شي حاجة ما تيوصلهاش. انا هادشي انا راه وطني مغربي داير في المغرب، وعرفته، عرفت العقول، افكار الفقهاء، العلماء، الباحثين، الناس اللي كيفهموا اشنا هو الوطن، اشنا هو الحياة، اشنا هي الدرجات فاش تيكون بنادم. وحنا راه مهلوكين، نزيدوا على الهلاك. رسالة مباشرة للناس اللي هما مسؤولين على وزارة الثقافة ولا الناس اللي مسؤولين الله يهديهم يعرفونا، عارفيننا، ولكن هذا الشيء اللي داروا هذه المرة ما عارفيناش، لانه لاول مرة ما عمرني شديت الدعم ويحيدوه. يكونوا غير دوزوا داك الشيء اللي صيفط دابا، يتصنتوا ليه ويسولوا الناس واش هذاك الشيء دايزني مزيان للمجتمع ولا تنقول شي حاجة اللي كتقهر المجتمع. والله يعفو علينا وصافي. ما خدامينش يعني في الظروف ديال كوفيد وما عندكم باش تصرفوا. الظروف ديالنا حنا مكرفسين، انا مكرفس، انا بوحدي. مولاي احمد يحيى ضاع، راه في راسهم هما بروسهم، راه عندهم الحقيقة ديال هاد الهضرة. مولاي احمد يحيى ضاع، خسروا هاد الناس هادو. تنمشي نسول فلوسي شحال من سنة هادي ما كنجيب الريال، كنجي عندي 4 الاولاد، واحد مريض حماق، والاخرين كانوا تيقراو ما كملوش قرايتهم. علاش؟ من هاد المشكلة هادي. انا عندي فلوسي، انا خدام، كان خدام وما عرفت عند من، انا خدام ديما، ولكن عند من خدام الله اعلم، ما كاينش المقابل. اي خدمة، اي مهنة عندها مقابل ديالها، الا هادي ما عندهاش المقابل. اللي جاي يكذب عليك ولا يقدمك ولا ياكلك. والسلام عليكم. راه ما كاين، هذه هي الهضرة اللي كنعرف ليها انا، خبيتها شحال من سنة هذه ما بغيت نقولها، اليوم نقولها وغدا ان شاء الله نزيدوا ليها. اللي ليها انا 76 سنة ما باقي غادي ندوز والو، ما بغيت والو. حتى الوقفة راه الى وقف تدينا الدوسه غادي طايحة، ما عندي واقف على القدام، كنتمشى على القدام. واش صورتي واش شتي هذا المنظر هذا؟ على القدام، راه على القدام تنتمشى. القدام القدام علاش تنتمشى؟ شوف الفنان اشنو طرا ليه، ما كاين اللي يعتقك. حتى الصباط، حتى الصباط راه مازال ما صوبناهم. الناس اللي تيصيبوا لي حتى الصباط، تقول لي الثقافة، راه الثقافة راه غادي تنفعنا. الثقافة هذه هي هذه الثقافة اللي وصلتنا لهذه الدرجة، اللي عطاتنا هذا الاعدام هكا. خسرنا وما عرفناش علاش خسرنا. والله يهدي هاد الناس وصافي. اش غادي نقول؟ اسمحوا لينا الله يحفظكم، كملات الهضرة. تيشوفوا هاد الناس واش هاد الشيء حقيقة او كذوب، يجيو يشوفوا، يجيو يسولوا، يجيو عندنا يسولونا ويعرفوا كيفاش القضية ديالنا، واش معقول، واش حنا واصلين على هاد الشيء ولا غير تنهضروا. السلام عليكم، الله يرحم الوالدين وسمحوا لينا الا كثرنا في الهضره، سمحوا لينا، راه الوقت اللي جابت هاد الشيء هذا والحقره، هاد الحقره هادي علاش يطرى لينا هاد الشيء؟ اودي ما لابسين مع عريانين وعريانين ولادنا وساكنين في جهنم، ما ساكنين حتى السكنة زوينه. علاش؟ اش خاص المغرب؟ المغرب راه تغنى خير والخير الخير ميلاد، وكاينين الناس لا حول ولا قوة الا بالله. حنا ضايعين، امر الله يتصرف من غير هذا الشيء، ما عرفناش غادي نقولوا مازال من وراء هذه الهضره، ما كاين ما يتقال. تبارك الله.